انت قلت احنا رزقنا على الطلاق. بيش تلزمين قضية الطلاق؟ اليوم الله بيها. ليش؟ استاذ، مو هي مرات الدعاوي حسب الموكل. حسب الموكل، شوفيه ثقيل وسيارته اخر أكو موكل موديل. يجي بحيث واحد يحسب له السعر انه اللي يليق به طبعا. ما يصير نعطي سعر ما يليق به. حلو. مو صح؟ لازم السعر اللي يليق به. مرات تجي حالات انسانيه. انه واحد ينقهر، يا دوب ياخذ فلوس الرسوم او ممكن اصلا ما ياخذ. انا عندي دعاوي مو ماخذه فلوس. يعني انت ما اخذتي؟ اي، عندي دعاوي، انا عندي يعني تجيني حالات ما اخذ ولا دينار. زين. كنا نحكي باسباب الطلاق. باسباب. طبعا هي هوايه، بس هاي اللي زادت بالفترة الاخيره. ليش زادت؟ لان عندنا هاي الاشياء زادت. قبل ترى كانت الخمر والمسكرات والشرب موجوده. بس مو مثل هسه. مو مو مثل. مباحة بالشوارع وبالاماكن وبكل الاماكن. لا، مو مثل قبل. حتى قبل، شوفي حنين، قبل المشروب مو مثل هسه. قبل. مغشوش. هسه مغشوش، هسه مغشوش، راسا يبين عندك. تقوم تصرح وتقرا الشيش بيش راسا. زين، قبل اصلي، هسه مغشوش. زين. والله أخي. فشوفي. بعد ما اقدر احكم بها، ما اعرف. زين، يخليك تطلق ويخليك تصير عصبي ويخليك قبل. كل شيء. شنو بعد يونسك؟ ها؟ قبل يونسك. قبل يخليك تطق اصبع. يا ويلي، تسمع ابو خالد وتطق اصبع.